فألخص فيما يتعلق بالأدب أن أئمتنا أئمة الحديث والسنة قد جعلوا هذا الشيء الذي نبهنا إليه الأستاذ، قد جعلوا هذا الأدب من أصول الدين، وألفوا في كتب العقيدة. فبالترتيب أذكر ما يتعلق بالأدب مع الله عز وجل، فقال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وما يتعلق بنبينا خليل الله وحبيبه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، رواه البخاري. وأذكر لكم ما كتبه وألفه الإمام الطحاوي الثقة الثبت، إمام من أئمة الحديث والسنة، الفقيه الحنفي رحمه الله تعالى، فقال: ونحب أصحاب رسول الله. فهؤلاء بعد النبي صلى الله عليه وسلم أئمة هذا الدين وورثة الأنبياء، ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم ولا نتبرأ من أحد منهم، ونبغض من يبغضهم، وبغير الخير يذكرهم ولا نذكرهم إلا بخير، وحبهم دين وإيمان وإحسان، وبغضهم كفر ونفاق وطغيان. ونثبت الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا لأبي بكر الصديق رضي الله عنه تفضيلا له وتقديما على جميع الأمة، ثم لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، ثم لعثمان رضي الله عنه، ثم لعلي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وهم الخلفاء الراشدون والأئمة المهتدون. وأن العشرة الذين سماهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وبشرهم بالجنة نشهد لهم بالجنة على ما شهد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقوله الحق، وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة بن الجراح، وهو أمين هذه الأمة رضي الله عنهم أجمعين. ومن أحسن القول في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه الطاهرات من كل دنس وذرياته المقدسين من كل رجس فقد برئ من النفاق. انتبهوا إلى كلام شيخ إمام الطحاوي رحمه الله، عطف على قوله ونحب أصحاب رسول الله ثم قال وعلماء السلف، أي نحب أصحاب رسول الله ونحب علماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخير والأثر، أي أهل الحديث وأهل الفقه والنظر، أي فقهاء الأمة الحنفية والشافعية والمالكية والحنابلة من أهل السنة، ومن قبلهم من الفقهاء ومن بعدهم لا يذكرون إلا بالجميل، ومن ذكرهم بسوء فهو على غير السبيل. وبهذا نكتفي، فنشكر الجميع الطلاب على هذه المشاركة وعلى هذا النشاط، وأيضا مشاركين في الخطابة أيضا نشكرهم. نسأل الله عز وجل أن يتقبل منا جميعا صالح الأعمال، والحمد لله رب العالمين.